السلام عليكم، مرحبا بكم، ان شاء الله راكم بخير. اليوم نديرو اسمه بوراك او البريك كما يقولوا، بالبيض والمعدنوس وال fromage. Donc انا وجدت البطاطا هايلة purée، طيبتها درت une soupe وطيبت فيها بطاطا باش ما نكثرش على روحي صوالح. هذا هو، ودرتها purée. عندي بصل، عندي شوية تاع الدجاج، نتوما ديروا واش تحبوا. عندي فرماج فيه بالزيتون، عندي معدنوس، وندير البيض. Donc نبداو بسم الله على بركة الله. نديرو البطاطا هي الاولى. Donc هاي قلت لكم درتها purée. Voilà، ندير شوية تاع، عندي شوية تاع poulet، ماشي بزاف، blanc de poulet. عندي فروماج، كثر ال fromage parce que ما غاديش ندير داك ال râpé، غادي ندير غير هذا هكذا. Voilà، وندير شوية تاع البصل هكذا، كتروش بزاف. ندير حبه بيض، انا وندير شوية تاع المعدنوس. Voilà، ونغلقها. والزيت راني نسخن فيها ونديها هكذا الطيب. Voilà، نزيدو واحدة أخرى. سمحونا الإزعاج. وهادو الديولات شريتهم سحتو هذا من Alger، donc راهم شوية طبستهم كاع. انا تاع سحتو هذا، هادو تاع الدار، خدومي في دار. انا الله يعطيها الصحة اللي خدمتهم ما شاء الله. Voilà، ندير هنا البطاطا، purée de patates اللي قديروها كطبقه اولى. Voilà, du fromage. Voilà, شوية poulet، blanc de poulet. تبغوا ديروا كفته، تبغوا ديروا ال thon، كيما حبيتو ديروه. Voilà، ديروا شوية بصل، يحب البصل. Voilà، نديرو شوية معدنوس ونديرو حبه. حاولوا انكم ديروا هكا un trou، وداك ال blanc الا راح ملهيه ما تخافوش، normal. Voilà، نزيد شوية معدنوس، شوية بصل هكذا. Voilà، وندوروهم هكذا ساهلين. Voilà، كيف ما راهم هكذا، ونديرهم يطيبوا. Voilà، هنا راني نقلي فيهم. ما شاء الله. ما تكتروش الزيت. هذا طيب هذا مازال. لازم طيبوهم في الاطراف باش يجو croustillantes. Et voilà هذيك البريك تاعنا راها طابت، شوفوا كيفاش تحمرت الله الله. ونقدمها بسوبه عياله اللي قلت لكم طابت فيها هذيك البطاطا. نحلها لكم وتشوفوا كيفاش نفتحها هكذا. تسمعوا فيها كي راهي تقرمش. Voilà شوفوا كي تجي لداخل ما شاء الله. Voilà شفتوها، وهذا الاخر يقرمش كما يقولوا يقرمش. هذا هو البوراك تاعنا نوجدوه رمضان، ماشي نوجدوه رمضان يعني غادي ناكلو حنا اليوم يعني نديروه في رمضان ان شاء الله. هذا هو، بقاو على خير، تصوموا بالصحة ان شاء الله يا ربي، صحة رمضانكم ويدخل عليكم بالخير والهنا ان شاء الله. بقاو على خير، قريب ندير هنا، à la prochaine.